المغامرون الحقيقيون هم من يتقدمون بلا هدف، ولا يهمهم ما يقابلهم ولا ما يكون مصيرهم المحتوم. ملخص كتاب حكاية سعودي في أوروبا، تأليف عبد الله بن صالح الجمعة، بصوت زيد حداد. خطرت لي فكرة التدوين حينما كنت أعيش مغامرة لا مثيل لها. كنت في السماء على متن طائرة شراعية وسط سحب بيضاء تلامس قمم جبال الألب السويسرية، وقد قفزت من أعلى قمم الجبال. كان المنظر بديعا، آية من آيات الله، وأخبرت نفسي بأن هذا الجمال يستحق أن يروى. جبال شاهقة وشلالات من الماء، وأما لون الطبيعة الأخضر فقد سحرني. ما إن نزلت إلى الأرض حتى نسيت أمر التوثيق. لكن الفكرة راودتني في حضرة أمستردام، وجاءت هذه السطور لتمنح النور للمعرفة والعلوم والآداب والمغامرات التي هذبت نفسي وصقلت شخصيتي. فالسفر على ما فيه من المشقة والتعب فيه أيضا الكثير من الإفادة والاستزادة بالعلم والمعرفة. وهنا سأشارك بعض مغامراتي. الفصل الأول: قد يأخذك الحلم في رحلة عبر التاريخ، وهذا ما حدث. في الرياض وقبل سنوات عديدة كنت أقرأ مذكرات السلطان عبد الحميد الثاني، السلطان الرابع والثلاثين والخليفة السابع والعشرين من بني عثمان. وكنت قد وصلت إلى الفصل الذي يتحدث عن أيام السلطان في مدينة سالونيك، مقر منفاه وبداية كتابة مذكراته. خلالها غلبني النعاس، ورأيت نفسي في حضرة السلطان. أخذ يحدثني عن جدوله اليومي في المنفى، والذي كان مملاً مقارنة بالوقت الذي كان يحكم فيه بلاداً من 3 قارات. كان يشع وقاراً وحكمة بمظهر شعره الأبيض الخفيف ولحيته التي اختلط سوادها بالبياض. أخذ السلطان بيدي مسرعاً نحو السلالم المؤدية إلى العلية، عندما سمع صوتاً من الخارج، وإذا بكتيبة من الجنود يسيرون من بعيد. وقال بعيون يملأها الفخر والرضا: انظر، هؤلاء جنودنا في طريقهم للدفاع عن بلادنا في البلقان. فنظرت إليهم بنظرة خاطفة قبل أن أنظر إلى عينيه، وتأملت هذا الشيخ الجليل، وهو الذي خلع عن عرشه وترك بلاده. استيقظت بعدها من غفوتي، لكنني أذكر أنني وعدت السلطان بزيارته مرة أخرى، وأذكر كذلك شعوري بسعادة غامرة بعد استيقاظي من هذا الحلم. على الرغم من مضي العديد من السنوات لم أنس وعدي للسلطان. حجزت تذكرة إلى اليونان لزيارته فعلا في المقر الذي التقينا به. عندما وصلت إليه أشار السائق إلى قصر ينتهي بممر مبنيا من الطوب الأحمر المزين بأحجار بيضاء، محاطا بسياج حديدي، وحديقة تحوي أشجارا عالية. تجولت حوله وجلست أشم رائحة الزهور في الحديقة. رأيت السلطان عبد الحميد في خيالي وهو يصعد درجات القصر لأول مرة، ومر شريط حياته أمامي، الصور التي التقطها، دعوته للمسلمين، وأخيرا المؤامرة التي حيكت ضده وجلبته لهذا المكان. أخذت نفسا عميقا ورفعت بصري إلى تلك النافذة. تخيلت السلطان وهو يطل من النافذة. عم الهدوء أرجاء المكان، وتزينت السماء بلون الشفق الأحمر. نظر لي خيال السلطان نظرة أخيرة، تلاشى ثم امتلأت عيناي بالدموع. لقد كانت مغامرة لطيفة، وبالتأكيد لا تقارن بمدى ما شعرت به من الرعب في مغامرتي مع أصدقائي خلال أيام دراستي في مدينة بورنموث البريطانية، فضلا عن رحلتي إلى مدينة جنوى الإيطالية. الفصل الثاني: المغامر الحقيقي هو الذي يتقدم بلا هدف ولا يهتم بأي حدث. تقع بورنموث خلف الغابة الجديدة، وهي من أشهر غابات إنجلترا وأجملها، خاصة في فصل الخريف. ذهبت مع أصدقائي إليها. كنا نشعر بالسعادة ونحن نتأمل أوراق الشجر المتراقصة على تغريد العصافير. كم كنا محظوظين ونحن نستشعر قطرات المطر الناعمة، وكأننا ممثلون في فيلم رومانسي. قبل أن يتحول إلى فيلم رعب بانهمار مطر شديد، صرخ أحد أصدقائي: الخريطة! تحسست جيوبي فلم أجدها. لم يكن خيار العودة متاحا، ولم تكن هواتفنا ترسل أو تستقبل المكالمات. كنا وحدنا بلا غزلان وبلا خيول برية وسط متاهة كبيرة. توكلنا على الله واتخذنا طريقا نسلكه، وبعد الكثير من التخبط ومشاعر الضياع في اللامكان
كان خلاصنا متجر الشاي الذي عثرنا عليه في القرية. رمينا أجسادنا المنهكة على الكراسي الخشبية. انتظرنا وصول سيارة لتعود بنا الأدراج إلى قرية بروكن هورست. ترجل رجل عجوز من سيارة بيضاء لا تتسع لنا مع دراجاتنا المستأجرة، فاقترح علينا أن نترك تلك الدراجات ونعيدها في وقت لاحق إلى صاحبها. عندما عدنا بدا صاحب الدراجات غاضبا جدا، إلا أنه قال: فلتذهب السيارات إلى الجحيم، ما يهمني هو أنكم بخير. وتمنى لنا عطلة أسبوع سعيدة. ركبنا عربة القطار واسترسلنا بأحاديث طويلة عن مغامراتنا المنهكة والجميلة. تبادلنا الضحكات والتعليقات على الأحداث، وسألنا صديقي إن كنا نعلم ما سيحصل فهل سنقوم بالمغامرة ذاتها؟ عندها قلنا بصوت واحد: أكيد، فالمغامر الحقيقي هو الذي يتقدم بلا هدف ولا يأبه لأي حدث. في أواخر عام 2010 تمكنت من زيارة مدينة جنوة الإيطالية. استيقظت يومها باكرا. ذهبت لأتجول في المدينة. كان هناك رجل مسن رشيق القوام يحمل مظلة سوداء ينظر للعابرين بنظرات غريبة. حمدت الله أن والد صديقي أخبرني أن المافيا تنتشر في جنوب إيطاليا وليس في شمالها. ودون أن ينتبه الرجل أسقط ظرفا أصفر. تقدمت إلى الرجل وأنا أسير بسرعة لألحق به حتى وصلت إلى إحدى الأزقة، وتفاجأت بسيدة سوداء ضخمة بجسد لا تغطيه إلا ببعض القماش. اقتربت مني وهي تتفوه بكلمات إيطالية حينها قلت: يا للهول، لقد أدركت أنه المكان الذي حذرني منه تورينو. تبا للفضول الذي جعلني أقف هنا الآن. هربت وأنا أركض في متاهات المدينة. هاتفت صديقي لأحكي له ما حدث، فأخبرني بأن لا أفعل شيئا ومن الأفضل لي العودة إلى السكن. والآن وجهتي الآتية في مذكراتي لك هي كريستيانيا، الواقعة في كوبنهاجن عاصمة الدنمارك. اقتباس: لقد قرأت فيما مضى من الدهر 3000 من الكتب. لم أخرج منها بمثل ما خرجت به من زيارة إلى 30 بلدا من تهذيب للنفس وصقل للشخصية. الفصل الثالث: متعة السفر والتجوال تكمن بعيش التجربة بأكملها. نظرت إلى الخريطة التي بحوزتي لأتأكد من وصولي إلى المكان الصحيح، ثم قلبت نظري من حولي لأرى لوحة خشبية مكتوب عليها كريستيانيا. علمت حينها بأنني وصلت إلى الوجهة الصحيحة. كان المكان هادئا جدا في هذا الحي الغريب حتى وصلت إلى ساحة فسيحة. كان الناس يصطفون أمام أكشاك زيتية اللون لشراء الحشيش والقنب الهندي المخدر. كانت كريستيانيا ثكنة عسكرية في الماضي حتى هجرها الجيش في بداية سبعينيات القرن الماضي، ثم احتلها مجموعة من الهيبيز، وهم مجموعة شباب متمردين على التقاليد والأفكار ويلبسون ثيابا مهترئة ويستخدمون المخدرات. وقد أعلنوها بلدة حرة عام 1971 حتى أصدرت الحكومة الدنماركية لاحقا تشريعا يكفل حقها بإقرار قوانينها الخاصة. أما ثقافتهم فامتازت بدعوتها للتسامح ونبذ العنصرية، لكن بعد ضعف ثقافة الهبز أصبحت قاعدة للحشاشين ومروجي المخدرات. والآن سأعود بذاكرتي إلى شقتنا الصغيرة في مدينة بورنموث الساحلية في جنوب إنجلترا، عندما كنت أرتدي بذلة رسمية للذهاب إلى حضور سباق الخيل. رن هاتفي معلنا قدوم سيارة الأجرة وأنا أرتدي طابع العراقة والتقاليد. دفع لي السائق بأسماء الخيول المشاركة بسباق أسكوت الملكي، وأشار لي باسم الفرس التي ستمثل مدينة بورنموث في السباق. يستمر هذا السباق إلى 5 أيام متتالية من شهر يونيو كل عام، وهو من أهم سباقات الخيول في أوروبا، فتحضره الملكة وأفراد عائلتها وضيوفها. ويعود تاريخ السباق إلى عام 1711. إنه من أكثر التجمعات المهمة، كما أنه يعد استعراضا للأزياء والموضة. كان الجميع حولي يرتدون ملابس فاخرة وقبعات طويلة. كان حماسي قويا إلى درجة أنني أريد أن أطير إلى ساحة السباق، إلا أنني كنت أنتظر أصدقائي محمد وسعد. التقينا وتبادلنا التحية واستمتعنا بالأجواء الجميلة. دخلنا من بوابات صغيرة للسباق، وشاهدنا المضمار الضخم على جانبه ساحات خضراء وتنتشر فيها منحوتات فنية تمثل خيولا وفرسانا. كانت تجربة عظيمة.
أخذنا نتجول المكان ونستكشف ونعيش التجربة كاملة تماما كالتي عشتها عندما كنت أبحث عن صاحبة بطاقة البريد التي عثرت عليها في إحدى الكتب التي قمت بشرائها. الفصل الرابع. رغم خيبات الأمل إلا أنها لا تلغي متعة السفر. في لندن ذهبت مع صديقي عادل السرحاني للبحث عن السيدة كرونهايمر. إنه اسم السيدة الذي وجدته مكتوبا في البطاقة البريدية. كان الوجه الأمامي للبطاقة يحتوي على صورة بالأبيض والأسود لمبنى يشبه قلعة مهدمة، والوجه الخلفي احتوى على رسالة مكتوبة بحبر أزرق وطابع أحمر، مكتوب في الزاوية اليمنى العلوية: الجمهورية الفرنسية، بتاريخ 22 من أغسطس عام 1939، 6 أيام فقط قبل الحرب العالمية الثانية. وصلنا إلى المنزل رقم 65. استجمعت أنفاسي وضغطت على الجرس، ولم يجب أي أحد. هل هي السيدة كرونهايمر؟ هكذا تساءلت حينما اقتربت امرأة مسنة من المنزل، لكنها غيرت وجهتها بعد أن ألقت نظرة خاطفة على سياج المنزل. فركضت نحوها أسأل إن كانت تعرف سيدة تدعى كرونهايمر، لكنها هزت رأسها غاضبة بعد أن ألقت نظرة على البطاقة البريدية المرسلة عام 1939 وقالت: هل أبدو لك كبيرة إلى هذه الدرجة؟ وأخبرتها بعد اعتذاري أنني أبحث عن أقارب السيدة التي في الصورة، لكن تبين لي أن المرأة الغاضبة مر على عيشها في هذه المنطقة أكثر من 30 عاما ولم تسمع باسم عائلة كرونهايمر، لذا تمنيت لها نهاية أسبوع سعيدة وذهبت. منذ ذلك الحين قررت أن أضع نهاية لمغامرة الرسالة المفقودة. بالنسبة لي إن السفر ممتع حقا على الرغم مما قد يصيبني. أذكر أنه خلال الأسابيع القليلة من رحلتي إلى روما انتشر وباء إنفلونزا الخنازير في العالم، وقد أصبت به أثناء سفري. وعندما عدت إلى جامعتي في لندن تأثر الكثير من الطلاب بهذا المرض، مما جعلهم يتخذون إجراء الحجر الصحي. كنت وقتها قد زرت طبيب الكلية وقام ببعض الفحوصات وصرف لي بعض الأدوية. لاحقا قام الطبيب نفسه بعرض تقديمي عن مرض إنفلونزا الخنازير وقال: تم تسجيل أول إصابة بمرض إنفلونزا الخنازير في الكلية من قبل الطالب عبد الله الجمعة، وقد انتقلت إليه العدوى أثناء سفره في أوروبا. لكن ذلك لم يخفني بقدر ما شعرت به من الذعر حينما تلقيت اتصالا من أخي في إحدى المرات أثناء سفري. الفصل الخامس. لحظة فارقة بين السفر على متن سفينة والندم بسبب مكالمة. خلال رحلتي إلى مدينة البندقية وصلت إلى محطة القطار هناك. تفاجأت من عدد الاتصالات الضخم حينما نظرت إلى هاتفي: 12 اتصالا من أمي وأبي وأخي، فإذ بمكالمة هاتفية تأتيني من أخي: وينك؟ أمي مريضة ونحن نحاول الاتصال بك. وبعدها انقطع الاتصال. فركضت نحو الهواتف العمومية، لكنني لم أستطع فهم التعليمات باللغة الإيطالية، ولم تساعدني صاحبة المتجر في شحن بطاقة الهاتف. كاد قلبي أن يتوقف نبضه من الخوف. راحت يداي تنتفضان وعيناي تمتلئان بالدموع. لم يخطر ببالي حينها سوى صورة أمي العظيمة، وبدأت أشعر بالندم على ابتعادي عنها، إلى أن اتجهت نحوي عجوز برفقة فتاة شابة، وأخبرتها بأنني أحتاج إجراء مكالمة هامة، فساعدتني على إجراء المكالمة. وبالفعل تحدثت مع أمي، سمعت صوتها فهدأت. لم تكن أمي مريضة، بل كان فخا من أخي للاتصال بها. بعدما أنهيت المكالمة لم أجد الفتاة أو العجوز لشكرهما، وما إن ركبت القطار حتى تسلل الشعر إلى دواخلي وكتبت قصيدة لأمي وأنا أنظر إلى أم وابنها يجلسان أمامي. فقرة بارزة من الكتاب. المرء عندما يسافر وحيدا فإنه يستظهر من قرارة نفسه ما يفوق استظهاره من معالم البلدان وملامح العمران إن هو فطن إلى ذلك، فتجده يغوص في أعماق ذاته مستكشفا خباياها ومتجولا في أرجائها، ممتحنا قوتها وضعفها، متأملا في حاله ومتفكرا في حاضره ومآله. وهذا مما لا يسعه الاطلاع به في وطنه، إذ يعكر صفاء ذهنه الانشغال بطلب الرزق وشؤون الأهل.
الخاتمة. من اليونان إلى روما، ومن جنوة حتى لندن، كنت قد جلت وسحت في مغامرات شيقة وممتعة. أعبر القارات، أواجه تحديات عديدة، أشعر مشاعر متداخلة من السعادة الغامرة حتى البكاء المرير. رحلة من المشاعر والأحاسيس بين مدينة وأخرى. في هذه السطور كنت قد نقلت إليك ومضات أذكرها. أردتك أن تسافر معي وتشاركني المدن التي زرتها. إذ تلمست جدرانها ومبانيها، شعرت بالنسيم العليل في أريافها. لقد أنشأت في ذاكرتي مكتبة عريقة مما رأيته وتعلمته في هذه المدن. أشعر بنوع من الحرية في كل ممر ضيق من حكايات مكتبتي هذه، والتي حتما سأضيف إليها المزيد والمزيد من الكتب والسطور التي ستحكي حكايا سعودي في أوروبا.